بسم الله الرحمن الرحيم. معتقل إسلامي سابق، تاريخ ازدياد 1957. أنا دافع الطلب داخل الأجل 2003. الإخوان اللي معايا كاع دمجوهم، أنا باقي ما دار معايا حتى حاجة. تقريبا هذه شي 3 شهور عيطوا لي، أنا كندير مقترح ديال مأذونية النقل. هذه 3 شهور تقريبا عيطوا لي باش نبدل المقترح. أنا غيرت المقترح ديال السكن، لحد الآن باقي ما عيطوش ليا. المشكل ديالي هو أنا عندي مرض بيسات، وعندي مشكل في الصحة ديالي كاع تهدات، مابقاش عندي الصحة باش نخدم ولا. وكنقلب بغيت شي حاجة زعما الناس يعطوني مأذونية النقل ويعطوني شي حاجة باش نعيش بها. أما السكن أنا غادي نمشي له، ولكن باش غنعيش أنا ولادي؟ ما عنديش باش نعيش أنا ولادي. دابا كنطالب المسؤولين ديال المجلس الوطني لحقوق الإنسان باش ينظروا الحالة ديالي، يعطوني مثلا السكن، ولكن باغي مأذونية النقل. ما كانش مأذونية النقل شي وسيلة باش نعيش أنا ولادي. أما السكن راني ساكن، واخا ناخذ السكن راه ساكن، بغيت باش نعيش أنا ولادي. وباش حتى بالنسبة للدواء، الدواء عندي الباهي الثمن، ما عنديش استطاعة باش نبدا نشري الدواء تقريبا مدى الحياة. أنا عندي الدواء مدى الحياة، عندي مرض بيسات، عندي المسائل ديال القلب ديالي، عندي الراس كيضرني بزاف، ما بقيتش نقدر نخدم، ما بقيتش نقدر ندير حتى حاجة.